الله يشافيهم ان شاء الله. قلبي ظل يأذيني، قلبي ظل يأذيني. شو صار على الحادث؟ جاي رسائل شنو سالفته؟ هذا هاي خطايه. هاي شوفوا وحق الله الجاهل فادي المرض عدل. دير بالك دير بالك. يوي قلب المرض. يا علي. بس على كيف. يلا روح. سلام اخر سلام. سلام. يا من طلع بدي والله تعال منا منا الباب اذا ينفتح فتحه زايد. يوبوي الله يكون بعون هاي الوادم هاي. بويا هاي المرة ما حد يوديها خالي، ما تودي لنا هاي المرة؟ فرح يا حسين وقف هسه يفر السيارة هسه يفر. خالاتي بشيلنا هاي المرة، بشيلها هاي المرة، هاي المرة بشيلي لنا اياها، بس المرة شيلوها، بس المرة شيلوها. يعني.